هذيك تقطع ال frein وخرج هنا ال stop وخرج. ضرب شي واحد؟ ضربوا شي ناس مشاو للسبيطار. ما كاينش موت ولا شي حاجه؟ لا، ما كاينش الموت، لا. شحال من طوموبيلات تضربات؟ كاين الطاكسي و207 وهاد الطوموبيل البيضاء. ديال المدرسه، الدراري قربوا يخرجوا من المدرسه، او كل جا عاد جي واحد الدري صغير خارج من المدرسة مسكين وطاح له هاد الكمية هذه كامله، يعني راه ما غيعيش، غيعجنوا. وحنا كنطلبوا من السلطات المحلية تشد لينا الطريق لهاد الشاحنات هذه، طريق بوحدهم، لان حنا عندنا ولادنا تيخرجوا من المدرسه. الكمية شوف بعينيك، عاد 8 الصباح، او كون جا ولدي انا ولا في هاد الوليد، ها هو غيعيش غيعيش. حنا اللي كنطلبوا من سيدنا، الله ينصرو الله ينصرو، يشوف لينا حل لهاد الطرقان هادو، ان ولادنا كيموتوا. غادي خدام، مش غادي نخدم، بان لي رموك مقلوب، ما فهمت والو. مرا كانت غتموت، كان هابط الكاميو شوية في الصباح، جاب غيفراني وما يزلقوا بها الروايد، كان غادي يشق هكا صافي ويمشي interdit ويهبط ويضرب estafette، والطاكسي كان واقف وبغى يطيح داك الشيء، بغى يطيح داك الرخام على مول الطاكسي، جاب الله ما طاحش عليهم. كون كانوا شي دراري صغار ولا شي حاجة ولا.